واش الدراري، واش الدريات، مرحبا بكم في فيديو جديد. وفي هذا الفيديو هادي غنعاودوا نلعبوا اعاده بناء، وغنعاودوا نلعبوا فيفا، وغنديروا اعاده بناء فريق نابولي. نابولي فريق اللي عريق، فريق اللي داز فيه مارادونا، فريق اللي كان حاكم ايطاليا، فريق الجنوب. هاد الحلقة هادي غنحاولوا نرجعوا ليه ديك القيادة ديالو، وغنحاولوا نرجعوا نجيبوا بيه تشامبيونز ليغ. ما عمرو داها، حنا غنديو بيه تشامبيونز ليغ. الدوري راه داه غير الموسم الماضي، donc راه بداو كيرجعوا غادي مزيان. جابوا هاد العام دي بروين، عندهم داك مكتوميناي اللهم بارك. غنجيبوا لهم لعابه زوينين وغنحاولوا نلعبوا معاهم واحد 3 حتى 5 المواسم، ولا نجيبوا فيها الدوري الايطالي والتشامبيونز ليغ وكاس ايطاليا. هادو هما الثلاثة اللي عندنا، وخاص لاعب من اللعابه ديالنا عاوتاني يدي ليه الدف ديال الدوري الايطالي. هذا ما كان في la vidéo، نبداو. اذا الشباب تبتدئ الحلقة وغادي نمشيو نختاروا المدرب انطونيو كونتي، اللي هو تيجي من اعظم المدربين الصراحة بعد انشيلوتي، المدربين الايطاليين من اعظم، ثاني واحد واقيلا، ما كاينش محسن I guess. المهم غنختاروه، غادي نمشيو نبداو التعاقدات. هذا هو الفريق نابولي، لهم كيترابين، عندهم يوروبا ليغ واحد، وعندهم اربعة ديال الدوريات، وعندهم الكاس 6 المرات، donc راه ما عندهمش تشامبيونز ليغ اصاحبي، ولكن حنا غنجيبوا لهم تشامبيونز ليغ، ثق فيا. دابا غنختاروا style de jeu ديالنا اللي طبعا هو التيكي تاكا. ديما التيكي تاكا، هادي ديما التيكي تاكا غادي تشوفها عشيري في les vidéos. علاش؟ حيت التيكي تاكا هي اللي كاين. حنا ما كنبيوش. ال coach الاولاني غنديرو هو هاد خونا هذا، نحطوه في ال milieu حيت عنده 5 نجمات وخمسة ديال التيكي تاكا، ولكن راه غيولي مزيان ان شاء الله مع التقدم، كما حتى حنا غنوليو مزيانين وكلشي غيوصل داكشي اللي بغا الا تقاتل عليه. وعاوتاني غنختاروا واحد واحد واحد، بارك علينا. شوف غنحط كلشي يتباع من غير لاعب واحد اللي هو ميكتوميناي، هو اللي غادي نخلي I guess. علاش؟ وبلاتي نشوف واش اوسيمين باعوه ولا غير اعاره. الا كان غير اعاره غنرجعو غادي يلعب عندنا اساسي. بلاتي فين هو اوسيمين؟ اذا ما كاينش اوسيمين donc غنحط كلشي يتباع من غير ميكتوميناي. هاد ميكتوميناي غادي يكون هو اللاعب الاساسي ديالنا وغيكون هو ال capitaine. لا غنجيب فالفيردي، المهم يكون هو ال capitaine. علاش؟ حيت هو زعما الاقدم واحد، غادي يكون كلشي غادي يتباع، كلشي اللي جاب شي عرض الله يسهل عليه باش نجيبوا لعابه زوينين. ما تنساش معاك ديك like، ما نقول ديما like اصاحبي، كتمركش، بيني وبينك حسابات، بيني وبينك حسابات. اذا يا شباب هذه هي القائمة ديال اللعابه ديالنا. بلاتي نبدل الكاميرا الجهة الاخرى باش يبان لكم. وشكرا على كاع الدراري اللي كتبوا لي في كومونتيرات ديال الماتش اللي فات، واخا تكتبوا في les réseaux ما كتكتبوش في الفيديو طويل، ولكن المهم كتبتوا لي باللي راه ما كانتش كتبان التشكيلة مزيان وما كانوش كيبانوا دوك اللعابه، حيت الكاميرا كان عليك تجيبها الجهة الاخرى. شكرا جزيلا. وغنديروها دابا I guess كو مزيان، bien joué خويا سعد. المهم اللعابه حنت عاوتاني نعاود نفس الهضره، الكومونتيرات تاع دابا حنا تتعلموا الكومونتيرات تاع الفيديو اللي فات، الريلات اللي فاتوا، حيت راه ما كتكتبوش فيديو. المهم قلتوا لي باللي كتجيبي لعابه الريال. علاش خويا كنجيبي لعابه الريال؟ اش من لعابه الريال؟ حيت جبت فالفيردي وكامافينغا، بقى فيك الحال. احنا نجيبو gardien ديال البارسا مزيانه، ال gardien حيت صغير وكيتطور وكينفعني بزاف. ال RB غنجيب عبد الحميد حيت كيورك وكيتطور، اللهم بارك. الا ما تطورش معنا طبعا غنبيعو نجيبو نيفيش، ما غاديش نجيبو حنا هذا امنية، هذا امنية نتمناوها تحقق. زايري ملي غنحاول معاه باركولا ما غنجيبوش، من غير انا باغي نجيب كفارا، وهذا كفارا غنحط فيه كاع الفلوس باش نجيبو. علاش؟ باش نردوا لهم واحد النجم بحال دابا اليونايتد ردينا لهم الحلقة اللي فاتت كريستيانو رونالدو، راك شتي اش دار. دابا غنحاولوا نجيبو كفارا، اول واحد غنحاول نتعاقد معاه هو كفارا. المهم زيد ايلانكا حتى هو غنحاول نجيبو، غنحاول نجيب اندريك، الا ما جاش غنجيب ويسا، خوسانوف، لوكرويكس. صافي هادشي اللي عندنا دابا، ممكن من بعد نحكوا حيت حنا ما عندناش بزاف الفلوس. نوريكم شحال عندي الفلوس. شوف هذا هو ال budget ديالنا 172 مليون، 172 مليون راه يلاه هي يلاه تقدر تجيب ليك كفارا وشي لعاب في السبعينات. عقلوا على هاد الهضرة هادي اللي كنقول لكم. غنحاولوا مع كفارا، وراه باقي عندنا لعابه يتباعوا، يعني راه باقي نقدروا نجيبوا لعابه، زعما راه ماشي غتسالي هنا، ولكن المهم هو انه راه ما عندناش فلوس كافيه حاليا. رفضوا لينا، ماشي رفضوا، قالوا لينا خاصكم واخا طالبين فيه هما 193 مليون. 193 مليون بزاف اخويا. غنمشي نبيع اللعابه ديالي ونجرب معاه. دي بروين ثاني المغادرين، نيريز ثالث المغادرين، مازوتشي رابع المغادرين، اليساندرو خامس المغادرين، زاير إيمري اول الملتحقين للفريق، إيلانكا ثاني الملتحقين بالفريق. غالي هاد ال gardien البارسا بزاف اخويا، 84 ما نجمش نشري 74 دابا اللي حطينا فيه بارسا. وهذا سير اصاحبي راه لعبادي، سير اصاحبي بقاو تقولوا لنا شي حوايج ما كاين لاعبين. واش كتصحاب هادي؟ قال لك العنصرية، اش كتقول؟ اش كتقول اصاحبي؟ باش من دماغ خدام. خوان غارسيا الثالث الملتحقين بالفريق، ولكن دابا غنمشيو direct لكفارا. علاش؟ حيت الفلوس اللي بقاو عندنا غير ديال كفارا، فهمتي؟ donc غنمشيو نجيبو كفارا هو الاولاني حيت هو اهم واحد I guess خاصنا نجيبوه، ومن بعد نشوفو، فهمتي؟ من بعد نشوفو دوك الاخرين. بوليتانو هو الاخر وغاديرو الفريق. ال gardien مشى، جبنا حنا اصلا غارسيا، donc مزيانه 36 مليون راه وشارف، راه عنده شي 29 عام ولا 30. نقادو الرسم التكتيكي ديالنا اللي هو تاع ديما، هو باش غنعود نلعب انا ديما. ها هو هذا باش خاص، هذا باش غتعرفوني 4-3-3 فيها صانع العاب. اذا واخيرا كفاراتسخيليا كيقبل. انه يجي الفريق وكنتمكنوا من اننا نشريو. تقريبا قربت نكمل الفريق، غنوريكم دابا التشكيلة باش تشوفوا شنو باقي خاصنا. ال défense تقريبا، ال défense هو اللي باقي خاصنا، كلشي كملت. donc دابا هذه هي التشكيلة ديالنا، عندنا ايلانغا، اندريك، كفارا في الهجوم، ال milieu غولر، ميكتوميناي، زاير ايمري، وفي الدفاع غوستو، لاكرويكس، لاكروا سميتو، المهم لاكروا، خوسانوف، ماتسن وغارسيا في هادو كلهم كيتطوروا وكلهم غادي يعطيونا فرقه تكون هربانه. المهم غادي نمشي غادي نعطي لهم الارقام كاملين. اهم حاجة هي ان كفارا غادي نعطيه 10 وال capitaine غادي نعطيها لميكتوميناي. لما عطينا دابا لوكرويكس لما عط لاكروا، حنايا راه ما غاديش نعطيوها ليه، غنعطيو ال capitaine لميكتوميناي وغادي نعطيو 10 لكفارا، 9 راه باينة اندريك، 11 ايلانغا، 7 نعطيو 7 لكفارا و10 لكولر مزيانه، كيلعب اصلا بالسبعه دابا هو كيلعب بالسبعه في باري. 8 غادي نعطيوها لميكتوميناي اصلا عنده، 6 غنعطيها لايمري، 5 لوكرويكس، 4 لخوسانوف، 3 لماتسن، 2 لغوتسو والواحد لغارسيا. ونبداو هادشي ما غاديش تشوفوه، نتلاقاو ورا ما يسالي الموسم ولا نلعبوا بلاتي، نلعبوا المباراة الافتتاحيه، نلعبوا المباراة الافتتاحيه نشوفوا عاوتاني الفرقة واش كاينه وكاع عليه في شكل، فهمتي؟ عاد نمشي نصور صافي تليفوني وكنقلب عليه. ناري داك الا وصلت ليه ناري على جالاخ. اول مباراة يا ساده في هذا الموسم غتكون ديال الكوبا ديطاليا، مزيانه غنحيدوا علينا وحده من دوك ثلاثة اللي قلت لكم الكاس والتشامبيونز ليغ والكوبا ليغ ديال ايطاليا اللي هو الدوري. donc غنحيدوا علينا الكوبا، غيبقاو لينا غير هذوك الجوج plus الهداف ديال الدوري الايطالي، مزيانه لينا. وهي اول ماتش نيت اللي نشوفوا فيه التشكيلة ونشوفوا فيه اللعابه، مزيانه. هذه هي التشكيلة ديالنا: كفاراتسخيليا، ايلانغا، انتريك، غولر، ميكتوميناي، زايري مري، غوستو، لاكروا، خوسانوف وماتسون، وفي الجول غارسيا. نبداو بداية المباراة. ها عطية يلا يا شباب. كفار حمضتها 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 حمضتها، رجعت كفارا حمضتها، ناري على كادراجات وعلى توغلات كفارا والهدف الاول. هادشي راه ما عرفتش صاحبي، انا دابا اللي في راسي هو هادو نضاضر الحظ، هاد النضاضر كاينين عندي انا عاوتاني وما كاين حتى واحد اخر في هاد الكون هذا. هاد النضاضر هادو تصنعوا ليا انا، فهمتي؟ هادو اصلا كيتصنع من واحد المواد اللي خطيرة. المهم هادو على ما كان في راسي هو فاش كنلبسوهم كنربح، صدقت باللي الا ما لبستهمش كنماركي من الدقة الثالثة الرابعة. لبسوهم باش تشوفوا مشلين عندهم لعاب بحال ماتش فينرباخشة اللي فات، دابا عندهم ناقصين مساكن. هاد فيورنتينا نيت الا بغيتو على فيديو حتى هي اعاده بناء، راه تشتتات مسكينه، هادشي ولات في هاد الاواخر، بغيتو على اعاده بناء نديروها حنا، ما كاين غير الفيس. ارض اخويا ما كتعرفش تيري، ها ما كتعرفش تكادري، ما كتامنش شي حاجة سميتها ال cadrage. عطيها انت اللي قدام presse، ويلي شدو زاد ديال اللعبة. هاك انت طلق ديال هذا، شوف غير اخويا كفارا مشى هذا، شد dribble شد dribble شد dribble dribble، الله ياخذ الحق في اللي كنحيلو. زيد زيد، هو نيت هو نيت هو نيت، bien اخويا ارجع. مشى هذا كفارا، غنضرب شي تغيير رأي، راه غنضرب بشي تغيير رأي ديالي. راه صاحبي معاه ال gardien، bien اخويا gardien زين، عطية عطية. دخل اخويا إيلانغ، دخل اخويا إيلانغ. هادي محاولة. شدير شديري اش تديري اش تديري، سير جيبو هو وكورتو. لا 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 قلت لك جيبو ماشي بقى bien دراري. هكا دوز انت، هاك هاك، دخل اخويا اندريك، هاك واش ما كيكادريش صاحبي كتريفيلا ب L2، واش بدلو شي حاجة عاوتاني؟ بغينا نتعلقوا بشي بيت هدف هكا في شي تريفيلا لعيبات والو. نبداو نقلبوا في الدراري ولكن ما كيساعدوش، ما كيساعدونيش، ما كيساعدوني، ولكن هانيه نعطيهم، نقولوا مشكل انسجام، نقولوا مشكل انسجام، نعطيهم. الركراكي 25 عام وكيدرب منتخب وطني باقي ما لقاش انسجام، وبغيتيني نلقى هذيك انا في مباراة؟ لا لا ما نكونش بحال هكا، راه رابحين اهم حاجة. يا خويا مكتوميناي اندريك، هادو بانوا ليا، هادو بانوا ليا راخي العدسة، راخي العدسة. الشباب الشباب كلكم انا عارف ما عندكمش الجاهزيه، كنتو في عطله، يلاه جايين فرقه جديدة، ولكن ها اللي كويري كويري ابو السوق اللهم بارك، راه وقت ما دخل الماتش كان كيقلب الماتش. حيت لعاب تفتح حتى هو نفس الحاجه. بحال هكا اخويا الله يرحم ليك، واش كتعرف عندك كره في رجليك، donc كتعرف تباسي، كتعرف تلعب الاندوات، كتعرف تيري، كتعرف دريبلي، صافي هذه هي كويري. والله يرحم لكم الوالدين، راه جايبكم حيت عارفكم كويريه. لعب اخويا بالون، ما تكثرش بزاف، تلقى ال passe للعباد، وهادشي ما تحتاجش نوري ليك، ما تحتاجش نوريك انا هادشي. بسم الله ندخلوا للشوط. هادي راه تتبعت، هادي راه تتبعت، خاصك ديما تكون بحال هكا. الفرقة خاصك تثبتها، فهمتي، دوي بالاداب في الاول، يلاه بحال الاستاذ كيما كيتبك تكون في بداية العام بحال هكا. ولكن الله يحبهم يبداو يخسروا ديما بحال هكا، كتسمع لك الشوهه. يا على مصيبه، على واش تير ولا passe لا ما عرفتش دايرة، ما كيتسناوش تعليمات المدربين. سير oui، دفاع شوارع، دفاع الشوارع. خاصني الياميق، خاصني الياميق، ديما نداء الياميق، ديما غنبقى نادي بالياميق، حيت الياميق هو الحل الوحيد للدفاع في اي فرقه كانت. اي فرقه عندها مشكل في الدفاع جيب الياميق. صافي انا عندي مشكل دابا، عندي شوارع بحال المنتخب الوطني المغربي. واه على تيرا صاحبي ديال التسعينات، تيرا اخويا بالون الله يخلي لك ميمتك، تيري الله يحفظ لك ميمتك، تيري الله يحفظ لك ميمتك. بداو نغوتو هنا صاحبي، واش ما كتعرفش تيري ولاش انت نسكت، لا خاصني نسكت. المهاجم ما كيعرفش يتيري، المهاجم ما كيعرف. غارسيا خويا، كره عند غارسيا، غارسيا لوكرويكس، خصوصا يطلق ال passe، ال passe عند زاير، زاير يعطيها ليهم. يلاه خويا كفاراوي التقدم، كفارا، كفاراوي الابداع، كفاراوي الابداع. دوك الدريبلات ديال فابا، الدريبلات هذوك كنا نديروهم الناس في PES 13، فيفا 14، باقي عايش بيهم انا الان. كره عند كفارا عاوتاني، والله دوك الدريبلات بقاو كيديروا شي هذا والله. لعب فيورنتينا زعما ولا كيفهمك، كيلقى لك الحل. هاك سير اخويا الانكا، سير la passe، هاد ال passe هذا تتوريوه للقجع، تتوريوه للقجع، الله يرحم لكم الوالد، هذا خاصو يوصل للقجع. هاد الموهبة هذا خاصهم يجيبوه لينا الدريات. هذا نداء الله يرحم لكم الوالدين، ما بقاوش دوه في كره، ها كضحكوني الله يخلي لكم المهم. بارك اخويا، بارك بارك، ها كلشي ولا بيولي محلل، لا ما تزيدوناش نتوما الله يخلي لكم المهم. إيه راه صاحبي شو كيديروا مساكن صاحبي، كيبداو يدويو صافي اختي، واش حياة كاملة وانتي مقابله الماكياج وضفارك والكوزينه، وبغيتي تجي تا لا وليت تفقهي في كره، ماشي ما تفرجيش، تفرج في كره صاحبي منتخب بلادك، ولكن باش تولي تحاول دير راسك تفقه في كره هكا كتعداو على راسكم اقسم بالله. ها كتجيبوها الضحك، انا بعدا اقسم بالله واش شي دريه كدوي في كره مكاد ديما صاحبي وين كاين الضحك. وهادشي هذا ليس في صالحكم يا شباب، ليس في صالحكم. دقيقة 90، الهدف الثاني. اول سمعني، اول حاجة كان خاصنا نديروها في هذه الحلقة هذه درناها، اللي هي جبنا الكوبا. بقاو لنا دابا جوج الحوايج اللي هما صعاب، واهمهم هي الشامبيونز ليغ. طبعا الدوري ما عرفتش واش نقدروا نجيبوه زعما بهاد التشكيلة ولا لا، ولكن سنحاول. عايشه لي صغري. اذا الشباب بعد نهاية الموسم هذا هو النتيجة اللي تحصلنا عليها. هنا الشامبيونز ليغ الحمد لله، بعد ملي تاهلنا الشامبيونز ليغ، ولكن جينا في المرتبة الرابعة. نقدروا نعذروهم حيت الدفاع كامل تقريبا كان في السبعينات، ما بان شي واحد تقريبا من الثمانينات من غير ال gardien. Donc نقولوا باقي الموسم يلاه غيطوروا اللعابه. Donc الشباب غنمشيو للموسم الاخر وغادي نسكيبيو كامل، وغادي نشوفوا عاوتاني شكون شنو غادي يطرا. نشوفوا بعدا التشكيلة، واش كاين شي تطورات، واش كاين شي لعيبات، واش كاين شي لعابات زادهم في الريش. اندريك تنقص ليه كاع، علاش؟ كان شي واحد كيلعب بلاصتو هذا. راسبادوري خاصو يتباع بلاتي اخويا. المهم الدراري باش نكونوا logique، كاول موسم نجيو موسم الرابع، نجيو حنا الرابعين راه مزيانه مزيانه كاول موسم، خصوصا ان الدفاع جبنا دراري شابين زعما ماشي ريتا طالعين باش داكشي يزيد يتطور. غادي نشوفوا التطور ديالهم. ما لاحظتش ضربت غير على اندريك بان ليا ما كيلعبش ما تطورش، donc كان كيلعب بلاصتو راسبادوري، donc خاصنا نبيعو دابا راسبادوري. وغادي نشوفوا عاوتاني ال rating تاع اللعابه كيفاش ولا، ونركزوا على كل واحد بوحدو ونسكيبيو الموسم ونشوفوا واش غادي يطرا، واش غنديروا شي حاجة في الشامبيونز ليغ، واش هاد المرة هادي غنزيدو نديفلوباو في هذاك. الا داز هاد الموسم هذا وما جيناش في المركز الثاني ولا الاول في الدوري وما فتناش دور 16 في الشامبيونز ليغ، غادي نبدلو مدافعين، غنجيبو شي مدافع يكون زوين ولا جوج. هذا ما كان يكون معاه. الشباب كما كتشوفوا عندنا 238 مليون، راه ما يمكنش 238 مليون نخليها انا غير هكا، غنجيبو بها لعابه ولا غنجيبو بها على الاقل غير بدلاء. ندخلو نشوفو l'équipe. اندريك ايكيس. ما خضعنا فيه ذاك الموسم للاسف. هذا وصل ل 81، خصانوف طلع، خصانوف يلاه طلعت اخويا جوج في الريت، لوكريكس وصل 8، كلشي تقريبا تطور. donc غنجيبو مدافع وغنجيبو 9 بلاصة اندريك، ما عندنا ما نديرو ليه اخويا، ما فهمتي، حنا درنا اللي علينا خويا. واش تقت فيك زمتك راسبادوري، ما عندي ما ندير لك اخويا، واش انا ندخل نلعب بلاصتك؟ درت انا اللي عليا، راسبادوري زمتك باللغة الفرنسية. عرفتي شكون اللي غنرجع لهم؟ غنرجع لهم اوسيمين، وفي الدفاع غنجيب كوناتي. اذا يا شباب قدرنا اننا نجيبو اوسيمين وكوناتي، غادي نحطو اندريك في الدفاع طبعا، غادي نجيبو اوسيمين راس حربه، كوناتي كما كتشوفوا حدا لوكروكس غوستو، شوف لي لوكروكس، المهم لوكروكس غوستو لوكروكس كوناتي ماتسن غارسيا زاير امري مكتوميناي كولر ايلانغا اوسيمين وكفاراتسخيليا. شوف تشكيله. المهم الدراري نمشيو نسكيبيو الموسم ونشوفوا الموسم الاخر شنو غادي نديرو فيه عاوتاني. باقي ما سالاش الموسم، ولكن شوف الكارثة. علاش تعادلنا في الشامبيونز ليغ وخسرنا في الكاس وخسرنا كاع الماتشات الدوري؟ علاش؟ انا حمار غاسي تقول هاد الهضرة، ولكن راه هذه حقيقة. انا ما جبتش بديل لغارسيا، تهرس لينا غارسيا وما عرفتش شكون اللي لعبوا لينا في هذاك ال gardien، ما كاينش gardien اخر من غير غارسيا. لعبوا لينا شي واحد طويل ولا ما عرفت، بداو كيستقبل اللي جا شوف كالياري ضربه بربعه صاحبي، ديك الفرقة ما عاد كاع كيلعب فيها فاردي ما عاد كاع سميتها صاحبي ضربه باليرمو. حشومه. مشيت دابا وكاع دوك الريالات اللي بقاو عندنا، جبنا بهم واحد اللاعب في 80، واحد ال gardien في 80، دخلته، ونتمنى انه يعتقوا باقي شوية الموقف، يا ربي ما نكونش تقصينا من الشامبيونز ليغ. اذا يا شباب ال logique كيحترم ال logique، وهاد المرة هذه ماشي تراجعنا اللور، بالعكس هذا الموسم الثاني زدنا فيه لقدام، طلعنا série حبه، طلعنا حبه. علاش؟ حيت كان طرا لنا داك المشكل اللي قلت لكم، خسرنا شي 5 الماتشات ولا ما 4 في الدوري، شحال من نقطة؟ 12 نقطة. هذيك راه كان ممكن نكونوا فايتين جوفونتوس، فهمتيني؟ donc هذا ما كان، قدر الله ما شاء فعل. دابا غادي نمشيو نشوفوا واش ربحنا ما je pense pas واش ربحنا شي حاجة اخرى باش ما نكذبش عليكم. تشامبيونز ليغ تقسينا ب4-3، مزيانه صراحة في مجموع المباريتين ضد الانتر، donc راه غادي مزيان. قلت لكم دور 16 غادي مزيان. غنشوف غنعطيكم الخطة ديال شنو غادي نصنع في هذا الموسم الجاي. غادي نجيبو بدلاء، هادشي اللي عندنا صافي. كفارا وصل 90 واوسيمين وصل 90، رجعنا الثنائية اللي صنعات لاعادة الاحياء نابولي في الاواخر، في هذه الاواخر. ميكتومينا يتزاد حبه، زايري مري تزاد جوج حبات، كولر 3 الحبات، ايديس كان 85، ايلانغا جوج حبات، غوستو جوج حبات، لوكرويكس جوج حبات، كوناتي حبه، ماتسن جوج حبات، وغارسيا حبه، وحتى داك ال gardien اللي تبدا تزاد حبه. اندريك من الموسم اللي فات زاد جوج حبات ولا هو جمع 77، ما عرفتش هذوك خوتنا راه ما عقلتش. المهم هذا ما كان. نمشيو دابا نجيبو شوية البدلاء باش نسكيبيو السنة الاخرى اللي فات. السنة هذه ان شاء الله غنلعبوا شي جوج ماتشات، انا تيق بلي غنلعبوا شي جوج finale. الشباب هادو هما الدراري اللي اختارينا، كاينه واحد 170 مليون donc تقدر تجيبهم لينا هادو بالخف. غنجيب سانشو وغنجيب دوك جوج لعابه اللي في الفوق، داك دويخي وداك ارانسون، هادوك الجوج الاخرين راه ما بقاوش الناس صرفوا ولا شي حاجة بحال هكا. اذا الشباب رسميا هذه هي التشكيلة اللي غادي ندخلوا بها الموسم الثالث، واتمنى يكون الاخير حيت طولنا الفيديو. l'attaque كفارا اوسيمين ايلانغا غولر ميكتوميناي زايري ملي غوستو لوكروكس لاكروا كوناتي ماتسون وغارسيا. وجبنا دابا دفاع زوين اللي هو توخي اراسون سانشو اتوبولو اندريك. donc دابا عندنا حتى الاحتياط زوين، سوا الدفاع سوا ال milieu سوا l'attaque سوا ال gardien، donc كلشي هو هذاك. غنمشيو نسكيبيو الموسم الثالث على التوالي. سيداتي سادتي، وصلنا الى نهائي تشامبيونز ليغ، وصلنا للنهائي ديال الشامبيونز ليغ اصاحبي ضد تشيلسي. والدوري ما عرفتش شنو درنا به، ولكن كما كتشوفوا راه تقريبا كاع الماتشات الدوري رابحينه، خاسرين ماتش واحد في الشهر اللي فات ومعادلين ماتش الشهر هذا، رابحين 3 الماتشات. donc ممكن اننا نكون وصلنا للنهاية، زعما نكونوا جبنا الدوري ولا جينا الثانيين. واهم حاجة هي الشامبيونز ليغ اللي غادي نلعبوا الماتش دابا، وغادي نشوفوا هاد الفرقة هادي فين وصلات، ونشوفوا تطورات الفرقة، ونشوفوا واش نقدروا نجيبوا الشامبيونز ليغ ونتهناو. راه الحلقة طولنا ليها والديها. بسم الله ندخل المباراة. وعلى التشكيلة، كفارة 90، اوسيمين 91، غولر 90، ميكتوميني 88، زايري مري 86، كوناتي 89، لوكرويكس 85، غوستو 86، الكارسيا 89، ايلانغا 86، وماتسن 86. الصراحة ممكن نزيد شي هذاك هي باش نشوف واش غيديروا، حيت هاد التشكيلة هادي je pense que تقدر تعاود توصل ل finale تشامبيونز ليغ مرة اخرى، وتقدر كاع تدي الدوري الا ما ديناش الموسم هذا. ما على فرقه ندير skip direct، ما غنوقف حتى شي حاجة، ما غنشري حتى شي واحد، ما غندير فهمتي. غنلعب هذا الماتش هذا وراه غنسكيب skip direct ونشوف واش يقدروا يجيبوا، حيت هذا في الاغلب غنربحهم. شي اوف الله يعطيك نصنع لكم الحدث ولكم باش تيسر ناري على poteau ضربه كيدير. سير اردا اردا كره عند اردا اردا اوسيمين داز اوسيمين داز اوسيمين وعلى طباوط يا خويا. هادو كتربحوا كاس افريقيا. ها. اخويا ال dribble ما بقاش كيديروا الناس. خويا تصور واحد شوية، ما بقاش لائق كاع. لا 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 لا، واحد البيت خشى فيها الاسبوع الخانز ديالو. بزاف الصراحة كرطنا في هاد البيت هذا ما نقول لكم. اوب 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 اوب. على ما اظن، على ما اظن كفارا كفارا كفارا. وعلى gardien بزاف اخويا، انا من gardien والله يتو بزاف خويا. ما بقاش قلت لك بنادم كيدريبلي بحال هكاك في 2025. الله يخلي ليك الميمه. الكاميرا بحال بدات كتنعس، بحال ديشارجات ولا ما عرفت مالها، ولا بدات كتبكي عليا هكا، شافتني ناجح في حياتي قالت نزيدو حتى انا، ما فهمتش. طيب دابا انت بحال بدات كتلاقى قبلوا عندنا الدراري اصلا ما غادي يسالي الموسم. سالات الحلقة الاخيرة. عطيني بزاف ال gardien والله حتى بزاف. واش كيتلاقى راه دابا ما عرفتش واش زعما شاعلها من قبيلة وانا كنرجع شحال بداك الريكوردي في فيديو باش تكونوا عارفين، ما يقولوش هاد خونا هذا كيجي وكي. اقسم بالله اخويا تا كنريكوردي ساعتين حتى التسويع فيديو واحد، اقسم لك يمينا بالسيف اخويا ما دير بحال هكا. راه ال PC وعيا، ال PC ياك مبروشي ديك معاه الضو وكيبدا كيقلتش ليا بعض المرات، واخا PC هربان و PC gamer وكذا. اخويا راه شني ثلاث سوايع وانت كتريكوردي، راه مخدم فيه OBS، مخدم فيه فيفا، مخدم فيه الكاميرا، l'application اللي كتجر الخدام ديال الكاميرا. بالسيف اخويا بالرجل ان شاء الله كنوصل داكشي اللي باغي حتى لدين. 45 يسجل هدف التعادل في ال final من اردا غولير. اردا خويا راك عاجبني والله حتى راك عاجبني اخويا اردا، راك كنوصل 90 صاحبي، تا هو عرفتي راه تطور خيالي. ان شاء الله ان شاء الله خاصنا يبداو يتحركوا مشاهدات شوية، يبداو فهمتيني، وغادي نبدا شي سلسلة كيبان لي هذه تاع اعاده بناء ماشي ما مزياناش، ولكن باغي حاب نبدا شي سلسلة تاع مهنة مدرب ديال بصح، قلع فيها ماتشات ونشد شي فرقه à zéro وفهمتيني، لعب كاع الماتشات مهنة مدرب راك عارف شنو تكون، ماشي مهنة لاعب حتى هي. انا عايشو ديك الهبلة ان شاء الله. راه كاين جنين تيفي عشير، جنين تيفي اللي كاين. هاح هاح دق ناقوس الخطر والله حتى دق ناقوس ناري على بوطوس قلني مسخوط الوالدين دق العوز. الدراري يلاه اخويا نجيبو الشامبيونز ليغ سيري. هاد الحلقة هادي راه بدات كتبكي عندنا كاميرا، يلاه بحال كاميرا كتقول لنا ساليو. يلا يا شباب يلا يا شباب يلا يلا يلا، خاصني ندوي معاهم. دقه 70 هادي وقت مستقطع، حكام وقت مستقطع، خاصني ندوي مع الشباب. خويا كفاره 3 سنين وصلتي level 90، يعني دابا راه خسرتي راه 27 عام، خاصك لقب اصاحبي تاع الشامبيونز ليغ، واخا ديتيه مع باريس هذه هي الحلاوة مع فرقه اعاده بناء. الله يرحم ليك الوالدين خويا اوسيمين، كتضل تماركي، كتعرف تماركي على كالياري ها إيلانغا خويا، وهاديك الطواله كتحرطها صاحبي شي 93 في الجزره تير. ارضا خويا ارضا هو كيعرف يماركي واحد الاسيستات تاع الصغار. يرحم لكم الوالدين الدراري كوناتي الله يرحم لك غارسيا شوف الدفاع ما عندي ما نتوما ماركيو اخويا واخويا وسيمين الله يرحم لكم الوالدين. صافي لا ندوي بزاف، دخلوا ماركي هذا يضحك ما يخلعوكمش اصاحبي. يلا الخدمة الهضرة اللي قلت لكم طبقوها، يلا يلا طير انت. سالات الهضرة جابت، شوف الهضرة جابت النتيجة ديالها في 3 ثواني. هاك زيدهم شي بيت اخر، زيدهم من الهضرة اللي قلنا لكم هي اللي كاين. قلت لك عندي فرق واعر، قلت لكم عندي فرقه واعرة خاصك تدوي معاه، والله حتى خاصكم تدوي معاه بالله صاحبي. دغيا دغيا داكشي ما دغيا جابت الاكل ديالها، في 2 دقائق 2 بيوت. امسخت الوالدين هادو هاك كامونيين كما كيقولوا، خاصهم اللي جر لهم ودني. هاك هاك البيت الثالث زيد. تنتهي المباراة. إذا يا شباب انتهت المباراة، غنشوف دابا حاجة وحدة اللي هي غنشوف واش شي اللعاب ديالنا دا الهداف تاع الشامبيونز ليغ ولا تاع الدوري وصافي. هادشي اللي كاين. ها هو الدوري الايطالي، top assisted ايلانغا، تابعوا كفارا، وتحت الخامس كاين غولر، يعني 3 عندنا ال top واللي تابعوا من عندنا top scorer ماشي حنا top scorer حنا راه هو 25 25. دوك دا الهداف. راه فرق غير في les apparences. Donc حتى حنايا عندنا الهداف ديال هذيك. نشوفوا ال clean sheet، فين هو ال clean sheet؟ ال clean sheet ديالنا هو فرق جوج، هو الرابع. نشوفوا دابا Champions League. اذا Champions League ديالنا عاوتاني هو الثالث بمناصفه مع الاخرين، donc تقريبا راه هو نقولوا اكثر واحد دار clean sheet. Les assists الثاني ولا الاول نيت تقريبا. المهم راه الفرق عاوتاني في les apparences، حنا ديالنا لاعبين بزاف، ستة ديال les assists. وال top scorer من عندنا فيكتور اوسيمين اللي جايب 14 جول في 15 مباراه، هذا راه هاكر هذا. المهم الدراري، je pense que الى هنا تنتهي الحلقه. ما تنساش معاك اخويا ديك like، ديك subscribe، وخلي لنا في ال commentaire شي لعبه بيتيها، اي حاجة بغيتيها، شي حاجة بانت لك بغيتينا نزيدوها ولا نبدلوها. هذا ما كان، تهلاو ليا في راسكم، تشاو. ومن دابا للفوق غتولفو، حنا اللي غنحكموها بودنيكم نتكلفو، اللي تساللو المداد يجي عندي نسلفو.